بسم الله الرحمن الرحيم تاج الذكر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير تاج التسبيح سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته تاج الدعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار تاج الاستغفار اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت تاج التحسين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم تاج التفريج الكرب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين تاج راحة البال لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني